يهضر اللاعب ملي ما كيكونش مخلص. هذه انا اللي كنشوف الكره كيفاش خصها تكون. نهار اللي ما يكونش مخلص، هنا يقدر يقول لك: شوف، انا ما مخلص دابا شهرين، ما مخلصش 3 شهور، كيفاش هادو كيطلبوا مني اكثر ملي كنعطيه؟ هذه هي، هذه تقدر تقول كيفاش دير معاه باش تخلي معاك في المستوى، باش يكون motivé. هذه حاجة اخرى. حك ملي كيتخلص في الوقت، ملي كيتخلص ال contrat ديالو، يلعب ولا ما يلعبش، هو خصو يكون موجود، باش ملي كيلعب خصو يعطي كل شيء. هذه اللي تعلمت انا في الكره اوروبيا، وهذه اللي بغينا حنا نتعلموا نعلموا اللعابه ديالنا، اللي صغارين اللي كبارين، اللي ملي عندك contrat خصك تكون موجود. ما خصكش تدخل ما لعبنيش، كيفاش ما كيلعبنيش؟ راك مخلص باش هادشي، باش اما تلعب اما ما تلعبش. هذه هي. ولا جلستي مع واحد اللاعب قلتي له غتخلص مليار ونص، مليار ونص، 1,5 million درهم، 1,5 million درهم، وغتقول له شوف، غتخلص في الوقت وما غاديش.